قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والدندموچنا هاتوچ إن شاء الله تعالى بزاريو كفل غزياچن استثباب الاستثناء جمرن نبرنا إن شاء الله سن منقطل ነው የሚሆነው። مستثنى ማለት ምንድነው استثناء ማለትስ ምንድነው የሚለውን እንደ نحو ህግና ደንብ ተመልክተናል። በኢላ استثناء የተወጣ ነገር ወይም الاسم الواقع بعد إلا ከኢላ በኋላ የሚመጣው ስም ሶስት አይነት ባህሪዎች አሉት። ከነዛ ውስጥ አንደኛው إذا كان الكلام تاما موجبا كلام عرفت ነገሩ ሙሉ ከሆነ ምን ማለት ነው? ሙሉ ማለት مستثنى منه ከተጠቀሰ ማለት። ሙጀብ ከሆነ ደግሞ ሙጀብ ማለት ደግሞ አፍራሽ ነገር ያልቀደመው ከሆነ وجب النصب نصب ብቻ ነው የሚደረገው። ይሄ በجمهور النحويين ይሄ ነው إلا عند أبي حيان كما تقدم. ሁለተኛው كلام تام منفي ይሆናል። ሙሉ ነው مستثنى منه ተጠቅሷል። በዛ ላይ ግን منفي ነው አፍራሽ ተቀድሞታል ማለት ነው። ነፊ استفهام ሁሉ ነገር ተቀድሞታል። እንደዛ ከሆነ ደግሞ يجوز فيه البدل بدل ማድረግ ይፈቀዳል። وكذلك النصب على الاستثناء باستثناء نصب ማድረግ ይፈቀዳል ብለናል። ما هو الأولى የተሻለው ግን ማንኛው ነው ወደሚለው ስንሄድ إذا كان الاستثناء متصلا استثناء متصل كهنا البدلية أولى بدل ማድረጉ የተሻለ ነው የሚሆነው። استثناء من كهنا ማለት ነው استثناء تاما متصل كهنا متصل ማለት ምንድነው ተጠቅሷል። منفصل كهنا ወይ منقطع كهنا منقطع فيه تفصيل زرزري نروال مالتنا. إذا كان الكلام إذا كان العامل يمكن أن يتسلط فيما بعد إلا كإلا بحال علو لي عامل باند أغنينته عرفتنا قروا تككل ميمتا كهونا من دني الدرقال بدل مفكد على منقطع لي በተሚሚዮች መዝሐብ የማይመችበት ከሆነ ግን إذا لم يمكن تسلط العامل فيما بعد إلا فيجب النصب اتفاقا. አሁንም ነስብ ብቻ ነው በተሚሚዮችም ቢሆን በሒጃዚዮችም ቢሆን ማለት ነው። نعم إذن نصب የሚወጅበት ቦታ ምን ያገኘን ነው ማለት ነው? ታመም ሙጀብ ሲሆን استثناء منقطع هنا تسلط العامل ما يمچበት اتفاقا ናቸው እነዚህ። ሶስተኛ مستثنى ከተቀደመ አሁንም ይሄም اتفاقا ነው። ሶስቱ ይሄ ዋጅብ ነው መነሰብ። አራተኛዋ منقطع هنا تسلط العامل የሚመችበት ዋጅብ ነው በሒጃዚዮች። በተሚሚዮች ግን ዋጅብ አይደለም እዛ ቦታ وعن تميم فيه إبدال وقع ተብሏል። ابن مالك رحمة الله عليه مالك. يقول المصنف رحمه الله وده صوستنياو ባህሪ ስንገባ ደግሞ እንዲህ ይላል وإن كان الكلام ناقصا كلام ناقص ቢሆን ይላል
ናቂስ ማለት ጎደሎ عرفت ነገሩ ጎደሎ ነው ምን ማለት ነው ጎደሎ ነው ማለት لم يذكر المستثنى منه مستثنى منه عرفت ነገሩ ላይ አልተጠቀሰም لم يذكر في الكلام المستثنى منه ناقص ማለት ይሄ منفيا ناقصا منفيا ناقص ከሆነ منفي ነው የሚሆነው ሙጀብ ሊሆን አይችልም እንደዚህ በሚሆንበት ጊዜ كان على حسب العوامل ታም መሆን ቀርቶ ናቂስ ሆነ ነፍይ ግን ቀድሞታል انتبهوا نفي ቀድሞታል لأن الاستثناء هذا هي ሶስተኛው ባህሪ ናቂስና ነፊ ነው የሚሆነው ነገሮቹ አራት ናቸው ልብ በሏቸው ከአራቱ አንዱ የለም ከላም العرب ላይ አንደኛው ታመም ሙጀብ አንድ ሁለተኛው ታመም መንፊ ታም መንፊ ሶስተኛው ናቂሰም መንፊ አራተኛው ሙጀብ አራተኛው ሙጀብ ናቂስ ሙጀብ ናቂስ አራት ከነዚህ ከአራቶቹ ሙጀብ ናቂስ የሚለው የለም አይገኝ ቀሪና ሲገኝ አንድ ቦታ ምናልባት ሊመጣ ይችላል እንጂ እንደሌለ መውሰድ እንችላለን በጣም ቀላል ስለዚህ ሶስቶቹ ናቸው ያሉን ታመም ሙጀብ ታመም መንፊ ናቂስ መንፊየን ናቂስ ሶስት የኢላ ሙስተስና ከሶስቱ አይወጣም በፍጹም ሶስቱ ብቻ ነክሶ መያዝ ነው ታመም ሙጀብ ሲሆን መነሰብ ታመም መንፊ ሲሆን ደግሞ يجوز فيه النصب على الاستثناء كذلك البدلية منفي الناقص ሲሆን ደግሞ ምን አለ كان على حسب العوامل على حسب العوامل كما قبل كإلا بفيت يالو بميفلغو ሁኔታ ነው የሚሆነው ويسمى هذا استثناء مفرغا استثناء مفرغ የሚባለው ይሄ ባለፈው ባቡ ተሚዝና ባቡ الحال ላይ ولا تكونوا الحال إلا نكرة سنل إلا ملغات بلن نبر ملغات بلن إعراب سنارق تستوصلاችሁ ይሄ ነው كلامو من ስለሆነ ነው ዛጋ ناقص منفي ስለሆነ مستثنى منه አልተጠቀሰም እንደገና منفي ነው ولا تكون لا አልፏል ስለዚህ على حسب العوامل ነውና نكرة የሚለው ምን ብለን እናርበዋለን خبر ليكون يكون خبر بلن يجلسنበት እሱ ነው ይሄም ታዲያ استثناء مفرغ إلا ملغات متنبن ነው استثناء مفرغ ማለት لأن ما قبل إلا تفرغ أي تسلط لما بعدها كإلا بفيت ያለው تإلا በኋላ ያለው ለመስራት ተሰልጥ አርጓል لأن ما قبل إلا تفرغ أي تسلط على ما بعده كإلا بفيت ያለው عامل كإلا በኋላ ያለውን ስም ለመስራት ተዘጋጅቶ ወስዶታል ኢላ ስራ የሌላት አርጓታል ማለት ነው ተግባባን ስለዚህ استثناء مفرغ ተብሎ ይጠራል ይሄ የግር መንገድ ነው እንጂ እየተጠቀሰ ያለው ሙስተስና መንሱብ ነው ያለው አይመለከተው ምክንያቱም على حسب العوامل ነው እንጂ ይሄ ከኢላ ጋር ግንኙነት የለውም ከዓመል አንፃር ከኢራብ አንፃር ከማዕና ብቻ ኢላ የምትሰራው ነገር የላትም ሙልጋት ስለሆነች ማለት ነው ግን አሁን ርዕሳችን መንሱብ ነው እየተቆጠረ ያለው አይደል ሙስተስና መንሱብ እኮ ነው على حسب العوامل ነው ማለት እኮ مرفوع ይሆናል مجرور ይሆናል منصوب ይሆናል ማለት ነው እንዳገባብ ያ ከሆነ ለምን እዚህ ጋር አመጣው የሚል ጥያቄ እንዳይፈጠር ምክንያቱም የኢላ ሙስተስናዎቿ አቅሳማቸው ወይም ክፍሎቹ መጨረስ ስላለባቸው ሶስተኛውን ለዚህ ሲል ነው ያመጣው ማለት ነው كان على حسب العوامل عامل እንደሚፈልገው ነው የሚሆነው عامل إذا كان العامل يحتاج للرفع كإلا بفيت ያለው رفع የሚፈልግ ከሆነ مرفوع ይሆናል وإذا كان يحتاج للنصب يكون منصوبا ወደ نصب የሚፈልግ ከሆነ منصوب ይሆናል وإذا كان يريد ايش الخفض خفض የሚፈልግ كسرا የሚፈልግ ከሆነ ደግሞ مخفوض ነው የሚሆነው إلا ስራ የላትም ማለት ነው طيب ምሳሌው ላይ ልብ በሉ نحو على ما قام إلا زيد
ما قام إلا زيد ما نم القومم زيد كالهنا بستقر زيدنا هنا يالو يقام فاعل ما قام إلا زيد قام فعل ነው فاعل አላገኝም فعل ከመጣ فاعل አይቀርም ስለዚህ ኢላን ቀምቶ ዘይዱን ለቃም فاعل ነው የሚሆነው ኢላ እንዳትሰራ ያደርጋታል ما قبل إلا تسلط على ما بعدها ማለት እኮ ነው ከኢላ በፊት ያለው ማለት ቃመ ነው ተሰልጦ على ما بعدها ማለት ደግሞ ዘይዱን ላይ ማለት ነው እሷ መስራት አትችልም ቃመ ወስዶባታል اذا كان على حسب العوامل በቃመ ሁኔታ ቃመ እንደሚፈልገው ነው የሆነው አሁን ዘይድ ቃመ ፋይል ነው የሚፈልገው ፋይል ደግሞ መርፎ ነው طيب وما ضربت الا زيدا ይሄኛውንም ልብ ካላችሁት ما ضربت المتهم زيد ካልሆነ በስተቀር ይላል الا زيدا منصوب ነው አሁን ይሄ ነስብ ግን በኢላ ወይም على الاستثناء የሆነ ነስብ አይደለም ضرب ያለው فعل ነው የነሰበው እንዴት ካላችሁ ما ضربت ያለው فعلنا فاعل ነው ضرب فعل ነው تاء فاعل ነው فعلنا فاعل ሞልቷል ተራማጅ ግስ ስለሆነ መፍዑል ይፈልጋል ማን ነው መፍዑሉ ሲባል ኢላ ዘይደን ያለው ኢላን ይቀማትና ዘይደን ያለው مستثنى منصوب ተብሎ አይተዓረብም مفعول به منصوب ነው የሚባል وعلامه نصبه فتحه ظاهره في اخره ይባላል ማለት ነው ተግባባን የነስቡ ምሳሌ ነው ይሄ قال وما مررت الا بزيد وما مررت አላለፍኩም الا بزيد በዘይድ ካልሆነ በስተቀር በሌላ ሰው አላለፍኩኝም ማለት ነው አሁን ኢላ بزيد የሚለውን እንመልከተው ኢላ بزيد ያለው አሁን مستثنى منصوب አይባልም مررت ጃር መጅሩር ነው የሚፈልገው مررت ምን ይፈልጋል ጃር መጅሩር ነው የሚፈልገው بزيد الباء حرف جر زيد مجرور الجار والمجرور متعلق بمررت ነው የሚሆነው ኢላ ነሰበች አልነሰበች የሚባል ነገር የለም ማለት ነው ተግባባን اذا كلام ناقص ከሆነ منفي ሆኖ ناقص ሆኖ منفي ከሆነ كان على حسب العوامل مالته هنا ان شاء الله كفتا بኋላ እንገናኝ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المستثنى بإلا له ثلاثة أحوال صوست عينتو جعلت بدم بالنيازين مستثنى تشكبر جلال بوتا لست أصوغن هاي كبد تامم موجب تامم منفيا ناقصا أحكام حكمات شو من دنو إذا كان تامم موجبا فيجب النصب عند الجمهور إذا كان تاما منفيا يجوز النصب على الاستثناء ويجوز البدل وإذا كان ناقصا منفيا يكون على حسب العوامل وإلا ملغاة لا تعمل يجو صوستناتشو تاما مجبنو تاما منفينو ناقصا منفينو حكماتشو ما هون تقلصوا يهون المالتنا منفيا ناقص بلن ناقصا مجبن تونو أراتنيون كفل أي قطر لأنني قلت لكم لا يوجد في كلام العرب عربيا نقر لاي يلم سلالة من تن ومالتنا عن قطر ومالت بكلل قرأت إلا يوم الجمعة قرأت أسبوعا يوم الجمعة سيكر سيبال يوم الجمعة كمان كسامنتو كانوا سنتنصصروا كزي አንፃር ስለሚታወቅ ነው እንጂ አለበለዛ
ناقصا موجب أي كنيم ناقصا موجب أي كنيم على أنه قريب إلا مستثناوج هني مثلاً وده إعراب الملس إعراب لا يفوكس إن دار وفلقال إن شاء الله. قال المصنف رحمه الله باب الاستثناء باب خبر لمبتدأ محذوف جوازا تقدره هذا باب ها حرف تنبيه مبنية على السكون ذا اسم إشارة يشار بها للمفرد المذكر الحاضر في محل الرفع مبتدأ مبني على السكون باب خبر مرفوع على رفعه ضمة ظاهرة في آخره باب مضاف الاستثناء مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره والجملة من المبتدأ المقدر والخبر المذكور جملة اسمية مستأنفة لا محل لها من الإعراب له. وحروف الاستثناء الواو استئنافية مبنية على الفتح حروف مبتدأ مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره حروف مضاف الاستثناء مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره 8 خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره والجملة من المبتدأ والخبر جملة اسمية مستأنفة لا محل لها من الإعراب وهي الواو استئنافية مبنية على الفتح هي ضمير لمفردة المؤنثة الغائبة في محل الرفع مبتدأ مبني على الفتح إلا في محل الرفع خبر مبني على السكون أو إلا خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محلي بسكون الحكاية هولد أو إلا خبر مرفوع علامة رفعه ضمة مقدرة على الألف المحذوفة لالتقاء الساكنين منع من ظهورها التعذر صوص أو إلا خبر مرفوع علامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها التعذر ولم ينول للعالمية والتأنيث المعنوية أردت والجملة من المبتدأ والخبر جملة اسمية مستأنفة لا محل لها من الإعراب وغير الواو عاطفة مبنية على الفتح غير في محل الرفع معطوف مبني على الضم لقطعه يعني للإضافة ونية معناه غير ወደ አራት አይነት ባህሪዎች ይኖሯታል እንደነ ቀብሉን እንደነ ባዕዱ ከዛ ውስጥ ሙዳፍ ኢለይህ ወድቆ መብኒ ምትሆንበት አለ ሙዳፍ ኢለይህ ይወድቅና ከማዕና ይታሰባል فتكون مفتقرة إليه ودسو كجاي ትሆናለች በመከጀሏ ምክንያት يحرف بحري تلابسج الحرف يفتقر إلى كلمة أخرى أبدا حرف ليلان قال هلي يفلقان غيرم وده مضاف إليه يفلقش جزي أشبهت الحرفات حرف المسألة جنة فتكون مبنية مثله لكن ده حرف مبني هنا ليش مالتنا تقبابان إذن غير هون زقا منال في محل الرفع معطوف مبني على الضم لقطعه عن الإضافة تإضافة يتقرط أبت ساعات سلهونا اللام للتوقيت للعلة لقطعه وقت قطعه نو نجي علة ومكنية متاسيارة لج ونيتي معناه يمضاف إليه ترجم دقمو تحسبوال كقال لما نجي ترجمو يقدي هنا علم إيه مبني يمتهن بتبهروا عندنا በነገራችን ላይ ይሄ አሁን የምናወራው ወሬ ትርጉሟ ታስቦ ስትመጣ ያለ ነው እንጂ እዚህ ቦታ ላይ ይሄ ኢዕራብ አይሰጥም ምክንያቱም ሙዳፍ ኢለይህ ليس مقصودا اصلا هنا لا لفظا ولا معنى كلفظም كمعنى እዚህ ቦታ ላይ አልታሰበም لماذا لان غير ያልናት ቃላት እኮ اريد لفظها لفظዋን የተፈለገው معناዋ አይደለም ስለዚህ በኻሪጅ ያለውን ኢዕራብ መቼም غيሩ ላይ በውጭ ትርጉማ ተሽቶ ስትመጣ ይሄ ኢዕራብ አለ ተብሎ እዚህ ተመጣ እንጂ في هذا التركيب لا يمكن እዚህ ቦታ ላይ ግን አያስኬድም ስለዚህ غيሩ አንደኛ ኢዕራብ ምንድነው غيሩ في محل الرفع غير في محل الرفع معطوفة مبني على الضم لقطعها عن الإضافة ونية معناه عند إعراب أو غير معطوف تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محلي بحركة حكاية هلت أو غير معطوف وللمعطوف يكون معطوف عليه تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره
أو غير معطوف تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره ولم ينون للعالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة أراد يمجمر وان إعراب بتشاف وكساربو تمساسين ليلاو قلال ብዙ ቦታ ላይ የተደጋገመ ነው ኢዕራቡ ኪታቡም ላይ ያለ ስለሆነ ኪታቡን ይዛችሁ ብትከታተሉ በጣም የተመረጠ ነው የሚሆነው ኢንሻአላህ ተዓላ ስለዚህ غير ስንት አረብን ማለት ነው አራት ኢዕራብ قال رحمه الله وسوان ሁለተኛዋ ሲዋናት الواو عاطفة مبنية على الفتح لببال سوى معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية الممنوعات للتعذر عجائب سوى زيبوت علي مرفوعات ضمة يقدر باتال يا ضمة من قدروا في حسب التركيب يعدلوا ضمة مالا يتكلكلا من كلكلا حركة الحكاية ودقمو لتعذر يتكلكلا شفتم من مالتنا الحركة التي اجتلبت لأجل الحكاية لا حكاية سبال يمتأجوا حركة راسب لا ألف سبال تكلكلا لك تكبابا الألف منعت الحركة الحكاية ألفتو حركة الحكاية انكلكلا لك حركة الحكاية تدقمو يتركبون إعراب كلكلا لك أي فلا يصبر لان دمالت تكبابا إذا من بلن من قلزو سوى معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية الممنوعة للتعذر and أو سوى معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الألف المحذوفة لالتقاء الساكنين منع من ظهورها التعذر هي قلصنا عند على علن إذن بلند عربنا ومالا صوستنا أو سوى معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها التعذر ولم ينون للعالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة سوى لاي صوست غير لا يدقمو أرات إعراب قتلوا وسوان الواو عاطفة مبنية على الفتح سوى معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية الممنوعات للتعذر كما قلنا سوى لا يالون إعراب راسنا من نامته أو سوان أو سوان معطوف أو سوان معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال المحل ضمة مقدرة على الألف المحذوفة لالتقاء الساكنين منع من ظهورها التعذر هلت أو سوى معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها التعذر ولم ينول للعالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة سوان عندنا إعرابات وسواء الواو عاطفة مبنية على الفتح سواء معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية and أو سواء معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره أو سواء معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر ضمة ظاهرة في آخره ولم ينون للعالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة سوان سواء عندنا إعراباتهم ليونتاتشو سواء يالو يظهر فيه الإعراب إعراب ظاهري هنا لا يكون مقدرا سواننا سوانجن إعراباتشو من جنة مقدرنا مالنا إذن الفرق بينهما ليونتاتشو سوان عندناتشو متو بمتو سواء يالنوجن إعراب ظاهر نو يمي هون بأتنو ميلونا ينزيه قالاتوش إعراب كغيرو عنديك النسنو غيرو أراد النزي سوست نو يعربناتشو إن شاء الله تعالى بميكتلو تمرتاتشن دقمو ودا خلا قبتن
عدس إرابين روان السنة من نينهم هنا وإلى لقاء آخر فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وبعد فالقصد بذا المنظوم تسيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسر عليه أن يحفظ ما قد نثرا.